في الرياض واصلهم النمرة ديال اشرف بن مدن، وما عندكمش النمرة ديال المسؤولين المغاربة ولا السفارة المغربية تما. اليوم كيتصلوا بيا 150 بنت من القلب ديال السجن ديال الرياض. كي دايرة الوضعية ديالكم تما؟ كي دايرة الوضعية ديالكم؟ خويا ما اشرف، ما نقدش انا نعاود لك شنو كيدوز علينا، حيت هاد l'appareil كتسجل، ما نقدر نقول لك حتى شي حاجه. هما انا سولتهم واش نتوما تما على الفساد، كيقول لك لا خويا اشرف، ما نكذبش عليك الوصف، surtout لقيت واحد العائلة ما خبارهمش وكانوا فعلا كيقلبوا على بنتهم. اي واحد كيتفرج في هاد الفيديو هذا وكيعرف شي بنت عايشه في السعودية ولا كيعرف عائلة ديال شي بنت عايشه في السعوديه، كنتمنى منك تصنت ليا غير شي شويه، حيت vraiment هاد الفيديو هذا غنتمنى منك تبارطاجيه، ماشي في مواقع التواصل الاجتماعي ولكن مع العائلات اللي بناتهم عايشين في السعوديه. بزاف ديال العائلات المغاربة اليوم ما عارفينش بناتهم فين كاينين. اليوم كيتصلوا بيا 150 بنت من القلب ديال السجن ديال الرياض، والتسجيلات الصوتية من داخل السجن غندوزها لكم وغادي نترجع حتى المسؤولين. انا ما عمري طلبت من شي واحد يبارطاجي الفيديو ديالي، mais vraiment غنطلب منكم تبارطاجيو مع العائلات. بزاف ديال البنات هضروا معايا ما قادرينش يقولوا لوالديهم فين هما، mais غادي ضروري نوصل الرسالة.